يعني هذا الشاي عمو معروف. انا بلاني بلو عبود، بطلوني من ذيك القهوة بسببه. يوميا يجيني سكران، مرة مرتين، اخر شيء بالقهوة قال لي عمي لف شوالاتك وروح. اجيت لهاي القهوة هم لحقني. الحل شنو هو؟ شاكر، انت الظاهر تتبلى على عبود. عبود انا ما شايف عليه شيء مو زين. عمي شنو ما شايف علي شيء؟ غير يوميا يجيني سكران، يوميا مفرج العالم علي. مرتين ثلاثة قلت له عمي انا راح اكره حتى الولاية منها وارجع لمحافظتي. ادري انا ايش علي بمشاكلكم، انا البيه مكفيني. يحكوا وياي يا عمي، يعني انا ينقطع رزقي من وراه. اجيت من هناك ادور شغل هنا وارجع رجوع. ما يخالف، انا احكي لك وياه، بس عوفني هسه جايب القهوة على مود ارتاح. تدلل عمي، هذا شايك وانا ممنون. خلف الله عليك. حبيبي ضمير، راح اشغلك هاي بالمحل لان دا احضر للدكتوراه، فاريدك انت هنا وياي واعطيك التفاصيل واعطيك الاسعار، انت تشتغل عليها. زين، انا هنا شلون راح يكون شغلي يعني؟ انت تشتغل كل شيء، استنساخ، كفرات، طباعيات، تبيع هدايا، تبيع كارتات، ما عدا التصوير ما تشتغله الا ما انا اعلمك عليه وتضبطه. زين استاذ، قد راح تحسب لي انا هنا بشغلي؟ مبدئيا حاليا 75,000 اسبوعيا. ما يخالف استاذ، اذا تريد ابلش من هسه، انا ما عندي اشكال. انا هم محتاج حاليا. اي. توكل على الله. صار استاذ، انا هسه راح ابلش منه، راح اعدل لك هذني. وانا تمام. اعلمك الاسعار. تمام. تفضل شوف شغلك. سويها لو اعطيني 5000 ما عندي فلوس اشتري شراي. بس؟ 5000. ايش؟ قاعد تخاف اكثر. لا، بس 5. وانت خاف اكثر، خادم لك انا، لك ما تستحي ولك مو عيب علي؟ كم 5 ببطنك؟ كيفك مخلوق، انا على باب الله ما عندي فلوس اشتري شراي. ولك يا باب الله. كل هنا سدد هنا لك. انت كنت صار لك شهر ما تفتش تاكل خبز، تاخذ خبز وانطيك فلوس تشترك وتروح كلها تالي ما تالي للشرب. لا لا، ها نقيت الكتاب المرسوم. استحي. هي 5000، ايش بيه؟ 5000 يوم المغرب. وقت. المغرب. ادعي لي. يا ربي. بعد. ارزق مرزوق يا ربي، زوج مرزوق يا ربي، وفق مرزوق. بس كل دعاك ما يوصل يا كذاب وكلاوسي، بس انا قلبي طيب وخاف تكون زوج. هاي اخر مرة. شبعتني مثلا، تدري؟ ايه. بس بابا رجعها. ارجع. ولم يجي. كلهم يرجع. كذاب وكلاوسي، يلا تروح. لا طالبني منك مليون، شلون؟ ذليتني، بهدلتني. عجبك. يا ربي حاطك ويا مرزوق. اقعد. عم اعطينا انشراك بدل. دلل عيوني، يا رحمتك يا ربي، وكل ساعة واحد يجيني يشتري بلف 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 من الصبح لليل. يا رحمتك يا ربي، حارو طيب عالشرك النظيف الطيب، أحسن شرك، أطيب شرك، حارو طيب. طالع من الصبح، بس أذن ب 12 ما لاقي شغل، والحمام شغل، ظل منصور واو. انه بقى مبزن عندي. ثاني بسيطة سهلة، بس هاي العائلة هناك ياكلون يشربون متأمنين. منصور راح للشغل ودزلنا فلوس، وانا عيشتي ما مدبرها، والله انا اقدر اكل لفة فلافل. ذول شلون؟ هي. منصور، ابن عبود، حاط ايدك على راسك وتفتخ. هذا الجرك حار وطيب، ابو الحلقوم وابو التمر، جيت خلفه راح بيت جرك. هاي شنو هاي معروف؟ اهلا وسهلا بك اخي ضمير. هاي شنو؟ هذا مهرجان الرصيف الثقافي، معرض الكتاب، وادعو نزلاء الفندق جميعا لحضور هذا المهرجان، وللعلم هاي دعوه خاصة مني. انت صدق فزقان معروف. العالم حايره بعيشتها، تريد تروح تدور قوت يومها وانت تقول لي ادعوكم للكتاب. انت صدق بطلان، ما عندك شغل وعمل. هو هذا اللي يعطيكم دعوه خاصة يا اخي. انت دعوه في الكتب ذني، حضر روح الكراسي هسه، الكتب ذني مرتبات. اما استاذ تمام. كراسي لما العالم راح يجون. استاذ. شوف نادر، انت حيل تعبتني، كل ما اشوفك تشكيلي من هذا بالمحل. يا اخي بطل منه. ما اقدر ابطل، وش اشتغل؟ لا عاد تحمله وابقى وياه. ما ينجرع. حيرتني، شو اسوي لك انا؟ ايش بيدي؟ انا جاي تلقي لي حل. وانا عين ايش قالوا لك عليه؟ حل هالمشاكل شكلية واهليه، دخل القى حل لنفسي واخلص من الشرك. عندي فكرة. يا الله. وفكره تخبط. يا الله. انا وياك نفتح مشروع. شنو هذا المشروع؟ نجيب من معمل الالبان لبن ونبيع انا وياك، شو تقول؟ لك انت صدق فطير، واحنا وين عندنا معمل بالعراق؟ اضربك بهاي الدنقه واخلص من يمك. لك احنا عندنا معامل، عندنا مصانع. قوم ابقى يا هذا بالمحل وتحمل لما ربك يفرجها على الجميع. الله كريم. ها فرج، فيك شو ضايج؟ ضايج ابو دريد، حيل مضوجني. شبيه؟ حميد كل ما يشوفني يقول لي عليك دين لازم تسدده. بحقه، وايضا انت هم حقك. ادري حميد، ادري حقه، هو لو عنده فلوس ما اسدده. هاي مشكلة، هاي مشكلة عامة، بس يفترض احنا واحد يساعد الثاني. الله كريم. هلا بيك، منورة اليوم. شلون بالضيف؟ وانا شبيه؟ شبيك مو على بعضك؟ يا معود، هذا ابو درين واقف لي بالرايحه وبالجايه. خليني اسبه حتى لابو درين 100 مرة قلت لك يا مرة عوف الفندق، هذا مو راحه، عوفيه، انت جدبتي يا ابو درين. عوفك هسه من عندي، اعطيني 5 قروش اروح. سوي لك خبز ابو سمسم يلوق لها الحديث وعيونك. يلا استعجل وجيب لي حكاية من هنا. والولد شنو الحكاية؟ الولد يخبزون، عوفيهم، خلي نسولف فيه، شكو ماكو معهم. كل شيء ماكو، يلا عاد اروح يلا. بس من يمس شغلتك على السريع راح تخبريني. اوه عليك. يلا يا عاد منصور. نسولف، يلا. يلا بسرعة انتظرك. يا جوعان، رح نضرب اليوم اللحم كله كبار خالي. نادر روح روح نادر. هلا بنادر هلا. هلا. هلا بنادر هلا. هلا. اكل. شاكل. هاي زلاطه، ايش تاكل؟ طلي انا واكل خيار، صدق كذب يا غافل. اقول لك مطعمي، مطعم ابوي. اهل الفندق ايش عندكم وياي؟ توني اشتغلت، توني اشتميت الهواء. كل ساعة واحد جاني، ما تقول ايش بيكم؟ واسفة عليك العشرة، ما تضيف. شو ضيف؟ مو اقول لك عندي ديوان مخلفني، ضيف كل ساعة واحد جاني. صديقنا وهاي ضيفنا. اكل اكل. ميع ميع. حارة وطيب الشرك، هذا الشرك اللي يخبل، هذا الشرك اللي يجنن، احسن شرك. خش شركات جبنا لكم اليوم، حارة وطيب. عبود الله يساعدك. هلا. شنو اليوم هلا هيك من ورا خشمك، شنو السالفة؟ عوفني بحالي غافل. يابا ما ظل وقت، خل نروح. هلا انت خوش لقيت هاي، خلي نروح وخلي نروح. اشتغلت لك 7 ايام مدري 10 ايام، قمت يوميا خلي نروح. امشي قوم. قوم غافل، امشي. روح. امشي. روح. انا لا بايع لا مشتري، يلا خلينا نروح. حارو طيب. حبيبي نادر، أنا أشكرك جدا لأنه أنت دائما تأخذني للمستشفى وتروح للصيدلية تجيب لي علاج، وأنا جدا أشكرك. عمي على من تشكرني؟ انت تدلل، انت مقام والدي. مع الأسف كان غافل، هم يداريني، بس من اشتغل تغير. انا اقول لك ليش تغير، هذا ليش؟ اشتغل وصارت عنده فلوس ورافق عبود. اهلا بمعروف، اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا بكم. هاي جقاره. سجائر؟ عذرا ما ادخن، مضرة بالصحة، وبعدين ايش دعوه هالقد شارب؟ مضرة بالصحة. نعم. العاد هاي مفيدة بالصحة، مو؟ اي هاي صح، هاي صحية. إيه. بس رجاء لا تدخن، لان انا هم يصير لي شيء من هاي التدخين. يعني نبطل تدخين. تبطل بس من انا تروح. بسيطة هاي، سهلة. والله. سهلة، بقت عليك هي معروفة. فيك شو؟ مو على بعض، ضايج. ضايج؟ هو بس اليوم ضايج، اني نجيت بالفندق لحد الان. هذا ابو دريد موتني، اعطيه يقول اه يا نار قلبي، ما اعطيه يقول اه يا نار قلبي. اريد اعرف نار قلبه ايش وقت تطفى، ما ادري. منصور، انت بعدك جديد، راح تتعود على هاي يا نار قلبي مثل ما احنا تعودنا. بعد وبعد، شايف انت بعد كوارث بالفندق راح تطلع لك. يا ستار من الفندق هذا، يا ستار. بس انت حالتك المادية زينة؟ لا لو زينة ما جينا أنا. مو زينة؟ لا مو زينة. ايش تحتاج؟ انا موجود. اشكرك. بس اطلب منك طلب بسيط. ايه. انت تحب القراءة والكتابة؟ لا عمي، لا اقرا ولا اكتب، انا رجال عماله. بعد ما تخدمني. انا عن اذنك. الله وياك. روح ويا ابو دريد. انا وين؟ وينكم؟ وين هذا يشتغل هنا؟ لك وينك؟ هذا منو؟ انت منو؟ هلا والله عارفين. شلون؟ هلا عبود، شلون؟ لك شنو هاي صار بينا اليوم؟ انا جاي اروح الفندق وما حسيت روحي الا بقهوه مال فقر شاكر. وهذا شاكر اكبر فقر، قال لك هسه احنا بالفندق بالقهوة يا شاكر. إيه يا اخوي بالقهوة. قهوة. إيه، جيبي يوصلنا الفندق. منو يوصلنا منو؟ بكت يجينا ابن حلال. اكو ابن حلال موجود؟ الدنيا بخير. قال لك. يقول. بعد اخوك انا كلش ضايق. واريد منك نكتة، كنت اريد اضحك كلش من هيك من كل قلبي، يعني قلبي يطلع برا من الضحك. جدا جدا غافل. بس انا الحقي ما ادري وين تجي تحكي لك نكتة. دور عليه من هنا حتى تلقاه. اسمع. في يوم واحد قال لأمه، قال يا يمه ادعي لي. قالت له صح، روح يا ابني ان شاء الله تاكل ببلاش وتشرب ببلاش وتنام ببلاش وعليك حراس يحرسوك. خطير مسكين طلع من باب البيت اسمه الشرطة ذبوه بالسجن. أمي يا أبو. ها معروف. هلا حسيبه. شو قاعد هنا؟ ما اريد اشوف هذا ابو دريد، هذا مدمرني وغثيث. وما اطيقه. العب لموا نفسكم شوية حتى اشوف لنا فندق بخير. وين هالفلوس حسيبه وين؟ حتى شغل ماكو، ما دا ابيع كتب. ابقوا هيك، ابقوا بالفقور حتى يبقى ابو دريد فوق راسكم. كافي حسيبه كافي، ترى الدين كفي.